وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من وتوكل على الحي الذي لا يموت. بسم الله وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وكفى الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا नारे तकबीर, अज़मत कुरान, फजीलत कुरान। अल उस्ताद अहमद अब्दुल गफ़ार अल हजरसी। नारे तकबीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والضحى والليل إذا سجى ولسوف